السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم شكل جديد من أشكال ماسك الكمامة. شكلنا النهاردة هيكون سهل وبسيط لكن جميل جدا ومميز في نفس الوقت وفيه ظهور للبنات محب الظهور، وأنا طبعا من محب الظهور جدا. أتمنى إن الفيديو النهاردة يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. بنستخدم اي لون احنا حابينه، وبنستخدم لون طبعا الزهرة بلون مختلف، والازرار بتكون زي ما انتوا حابين، يا اما تستخدموا الازرار بنفس لون القاعدة او تستخدموها باي لون متوفر عندكم، مفيش اي مشكلة. والفكرة النهاردة بنشتغلها ممكن تستخدميها بالزهور وممكن تستخدميها بدون الزهور، ومع استخدام بقايا الخيوط زي ما قلنا مع بعض قبل كده لتكوين مشروع سهل وبسيط ويكون حاجة كده سهلة للمبتدئات. بسم الله الرحمن الرحيم. بشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك وإبرة رقم 3.5 ملم، ومحتاجين المقص والأزرار. بسم الله. في البداية بسيب مسافة من الخيط وابتدي ألف الخيط حلقة على الهواء. مش شرط ان انا بشتغل بخيط صوف ان انتوا كمان تشتغلوا بالصوف، هو بس في فترة الشتاء هو بيكون متوفر عندنا، فمن البقايا اللي احنا بنشغل بيها اشغالنا ناخد منها ونشتغل، لكن ممكن تشتغلي بالقطن او باي نوع خيط انت حباه. بدخل داخل الحلقة اللي انا عملتها على الهواء واسحب الخيط واخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي اكون مجموعة سلاسل على حسب الطول اللي انت محتاجاه للقطعة دي. بيكون عندي على الإبرة حلقة بلف الخيط واخرج منها. بسم الله. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. هنكتفي ب14. ال14 دول 12 منهم بنشتغل عليهم غرز عادية من الجهة دي ومن الجهة دي، والغرزتين التانيين هيكونوا واحدة زاوية من هنا وواحدة زاوية من هنا يا بنات. بشتغل بغرزة الحشو وارتفاعها بيكون سلسلة برتفعها بعد العدد اللي هشتغله وعدد السلاسل اللي انت حابة اشتغليه، على شرط انك تكوني عاملة حسابك يكون عندك غرزة على اليمين وغرزة على اليسار انك تشغلي فيهم زوايا. بسيب سلسلة وبيكون عندي على الإبرة حلقة. بدخل فراغي رقم 2، اسحب في الحلقة الخلفية، اسحب الخيط واخرج. معانا على الإبرة حلقتين، بلف الخيط واخرج منه. كمان في نفس الفراغ هشتغل 1 كمان غرزة حشو، وفي نهاية السطر في نفس الفراغ هشتغل كمان غرزة حشو، بحيث انا في الزاوية هنا هشتغل 3 وفي الزاوية هنا هشتغل 3. بعد كده على 12 غرزة سلسلة هشتغل 12 غرزة حشو في كل فراغ غرزة واحدة بس. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. الغرزة الأخيرة بشتغل فيها 3 غرزة حشو في نفس الفراغ، انكريز تزايد في نفس الفراغ 3 مرات. 1 كمان مرة، 2 كمان مرة في نفس الفراغ، 3. نتيجة من اننا اشتغلنا في غرزة واحدة 3 مرات ان انا اخدت الدايرة بالشكل دوت وقدرت اروح للجانب التاني. خيط البداية بجيبه معايا ظهر الشغل، نفس الغرز اللي اشتغلتهم ال 12 بشتغل بقى في نفس المكان اللي هي الفراغ اللي تحتيهم اهو، بيكون هي الحلقة الأمامية والمطب اللي فاضلين عندي من السلسلة. بشتغل على 12 غرزة، 12 غرزة زيهم. 1 2 3. فوق كل فراغ بشتغل غرزة 4، ومعايا كمان خيط البداية اهو على الإبرة بخفيه معايا. 5 6 7 8 9 10 11 12. وفي الغرزة الأولى بشتغل كمان غرزة لأني اشتغلت 2 بس يا بنات في بداية السطر.
زي ما احنا شايفين. طيب في نهاية الشغل بدخل فوق الغرزة الاولى، بدخل تحت حرف الفي ليها مظبوط، وبقفل بغرزة منزلقة. بالشكل ده كده خلصنا السطر الاول. السطر التاني بيكون سهل جدا. فوق الثلاث غرز اللي في الزاوية هنا والزاوية هنا بشتغل فوق كل غرزة غرزتين، يعني تزايد. التلاتة هيكونوا 6، اما ال12 دول وال12 دول بيفضلوا زي ما هما ما بيتغيروش. هرتفع سلسلة وانا كده عند تاني واحدة من التلاتة اللي تحت يا بنات. اول واحدة هنشتغلها في نهاية السطر، بشتغل سلسلة وبعد كده بشتغل في نفس الفراغ الاول مرتين، واحد، وفي نفس الفراغ تاني 2. الغرزة اللي بعدها هتكون رقم 3 من الزاوية الاولى، واحد، كمان مرة 2. وزي ما قلنا اول واحدة انا كده اشتغلت على 2، رقم 2 و3. الغرزة الاولى من الزاوية تحت هي بتكون اخر غرزة عندي في السطر اللي احنا ايه فيه. بعد كده 12 غرزة بشتغل فوقيهم 12 غرزة زيهم، واحد، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12. هنا وصلت للثلاث غرز اللي في الزاوية، 1 2 3. فوق كل غرزة فيهم انكريز تزايد، واحد، كمان مرة في نفس الفراغ 2. ارجع الغرزة اللي بعدها انكريز تزايد، بشتغل مرتين في نفس الفراغ، واحد وكمان مرة 2. انكريز تزايد، بشتغل مرتين في نفس الفراغ، واحد كمان مرة، عفوا 2. ارجع اشتغل على 12 غرزة، 12 غرزة زيهم، واحد، 2، 3، 4، 5، 6، 7، 8، 9، 10، 11، 12. وصلت لأول غرزة من الزاوية اللي كانت عندي تحت بشتغل فيها انكريز تزايد، يعني واحد، 2 في نفس الفراغ. فوق أول غرزة اشتغلتها بدخل تحت حرف الفي، أسحب الخيط وأخرج من تحته، من تحت الحلقة الموجودة عندي على الإبرة بغرزة منزلقة. بلف الخيط وأخرج مع الحلقة اللي عندي على الإبرة. لو هنضف الخيط بإبرة تنظيف بسيب 10 أو 15 سنتي عشان أقدر أنضف. لو بنضف بإبرة الكروشيه خلاص بسيب مسافة صغيرة، وأبتدي أسحب الخيط. وداخل شغلنا ببتدي من تحت الغرز أسحب الخيط مرة من الناحية دي ومرة من الناحية دي، وهكذا أفضل أسحب من هنا وهنا لغاية ما أخلص تنظيف القطعة ايه، وأخفي الخيط دوت تحت الغرز كلها. رجعت لكم تاني بعد طبعا ما بننضف قطعتنا بالشكل ده. بنبتدي نشتغل الوردة. حابين نستخدمها كده خلاص هنحط الأزرار، مفيش مشكلة. بتختلف عن الشكل اللي قبلها في ايه، في اني انا بشتغل الشكل دوت بسطر واحد بس بغرزة النصف عمود، اما هنا بسطرين. وطبعا في تزايد في الشكل البيضاوي، والظهور عندنا طبعا هتكون هي الاضافة لينا في الشكل ده. ابتدي عندي هنا على صباع او على 2، بما اننا بنكون قطع صغيرة فهنستخدم صباع واحد بس، وابتدي اكون دائرة سحرية. عندي حلقتين على صباعي، بسحب بنزل تحت الحلقة الاولى، اسحب الحلقة التانية واخرج الخيط مع الايديا واحدة واحدة، واتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية. طرف الخيط اللي هو الصغير دوت بحافظ عليه عشان يقفل لي الدائرة السحرية في النهاية، اما طرف الخيط اللي متصل بيه الشلة ببتدي ارفعه على ايدي وابتدي اشتغل. هبتدي معايا حلقة على الابرة، هلف الخيط واخرج منها بغرزة سلسلة. ارتفاعها لغرزة الحشو هعتبرها طبعا هي اللي قفلت لي الدائرة السحرية. معايا هنا على الابرة حلقة، بدخل في داخل الدائرة السحرية، اسحب الخيط واخرج. معايا حلقتين، الف الخيط واخرج منهم بغرزة حشو، واحد، 2، 3 سلسلة. وبعد كده هبتدي اشتغل 3 غرزة عمود ب2 لفة
بيكون عندي على الابرة حلق، بلف 1 2 بقوا 3 حلقات، بدخل فراغي هو اسحب الخيط واخرج، بقى معايا على الابرة 4 حلقات، هلف الخيط واخرج من 2 اتبقوا 3، الف خيط واخرج من 2 اتبقوا 2، الف خيط واخرج منه كده 1 2 3. 3 سلاسل ارتفاع 1 2 3، وهنزل داخل الدائرة السحرية هي اسحب الخيط واخرج معايا على الابرة كده حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم بغرزة حشو، ارجع من نفس المكان اللي انا واقفة فيه على حسب بقى عدد وردات ورقات الوردة. حابينها 4 بنشتغل 4 مرات بنفس الطريقة، حابينها 5 بنشتغل 5 بنفس الطريقة زي ما احنا شغالينها مع بعض. برتفع 1 2 3، 3 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ، 1 2 3 1 2 3، وبدخل تاني داخل الدائرة السحرية اشغل غرزة حشو. بكرر دوت كمان 3 مرات، 1 2 3، وابتدي اكرر دوت لغاية ما نعد 1 2 3 4 5. بكمل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية السطر، ارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية عدد الورقات الوردة اللي احنا حابينها برتفع 1 2 3، دي اخر ورقة عندي. بدخل مش بشغل بقى غرزة حشو، بشوف اول غرزة حشو عندي فين اهي، بدخل تحت حرف الفي ليها واقفل بغرزة منزلقة، لاني كده كده كنت اشتغلتها في بداية السطر. خيط البداية هبتدي اشده زي ما احنا شايفين بالشكل ده، الخيط اللي عندي هنا اهو. ولو مش حابين تقفلوا في المكان ده يا بنات ممكن نعمل حاجة تانية. بخرج الحلقة دي اهي، في سلسلة فكت من هنا، وفي نفس الفراغ هو بدخل اشغل غرزة حشو كمان مستقلة، وفي النهاية بردك بقفل بغرزة منزلقة فوق غرزة الحشو الاولى. بس انا شايفة ان احنا طبعا ايه، الطريقة الاولى ان انا اشبك على طول بمنزلقة هي الصح. معي حلقة على الابرة، بلف الخيط واخرج منها، هسيب مسافة كافية الضم فيها الخيط في الابرة، وبسحب بالشكل ده اهو الخيوط، وبنعدل وردتنا، وابتدي الضم الخيط في الابرة، وهاجي هنا ابتدي ادخل تحت الغرز. حاجة بسيطة بس كده ان انا ايه، ببتدي اخفي الخيط ده بطريقة ان هو ما يفكش معايا تاني، وبرجع عكس بالشكل ده، وارجع تاني ادخل عكس، بحيث ان انتي لما تروحي وتيجي بشكل عكسي خلاص الخيوط بتتداخل في بعضها ومفيش حاجة ايه هتفك منك تاني. ابتدي هنا اقص الخيط اللي هو كان خيط البداية، وابتدي اسحبه من تحت الغرز بالشكل ده اهو لغاية ما اخفيه خالص، او في البداية خالص بسيب مسافة كافية من الخيط تكون طبعا تنفع ان احنا نلضم فيها ابرة التنظيف او ابرة الخياطة، وببتدي بردك انضفه بنفس الطريقة بالشكل ده اهو لغاية ما احس بردك ان هو خلاص تمام مفيش مشكلة مش هيفك، وببتدي اقص. بعد كده ببتدي احط الوردات بتاعتي،
واحدة من الاتجاه ده واحدة من الاتجاه ده، وبعد كده بخيط الازرار. اذا من البداية مش هتستخدمي الوردات فهتركبي الازرار على طول، اما لو هتستخدمي الوردات فبنحط الازرار فوق الوردات. دي كانت فكرة الفيديو النهاردة، يا رب الفكرة تكون سهلة وبسيطة وكمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.